بالناس الاخرين راني يسبوا فيا ولا لا. إيه، لا اله الا الله محمد رسول الله. القلب تاعنا معمر، تقتليني. هذا حكينا عدينا يا حبيبتي، كي كنتي برا ما لقيتيش تاكلي كلش، هاك حكيتي حكايتك وكلش، كش ما لقيتي واحد وقف معاك. والله انا نهار دخلت مواقع التواصل خويا عيط لي قال لي وش هو التقحبين اللي ديري فيه في مواقع التواصل؟ قلت له ما كاين حتى قحبين، نخدم على روحي، ما لقيتش ناكل. قال لي وانايا وانا خوك مشي. قلت له نيك امك، بعتي لي الدار تاعك، ديتي لي دراهمي، تقول لي خوك. المشكل نهار الجمعه، مش الجمعه، كل يوم، كل يوم في الجامع تلقاه في الصف الاول الفجر، هو اللي يصلي الفجر، وكلا لي دراهمي وباع لي داري وما نعرفش هو. Après mon ex قال لي واش ديري، تتقحبني وبخصتي بينا في مواقع التواصل. جا لتحت قال لي حبسي. قلت له pourquoi t'es qui pour moi؟ قال لي je suis la perte، ايه، قال لي t'es la mère de mes enfants. وانا من هنايا والناس معدية parking، هاي كيفاه قاعده، خاصني غير صحن، لابسه بيجامه خرجت بها ولابسه الصلايه هذيك. voilà، هذا مكان شعر مش شايب كامل، بيضوهولي وجه الزب والكلاب العطايين تاع رجاله منهم ولادي. المهم صافي، ما سبغتوش البنات، عندي صبغة شريتها ديك النهار من اكسيون، ما صبغتش c'est tout. عبالكم مع la déprime et tout ça تكون الراس مش مليح. لا غالب، اللي عندي يبقى يخسر معايا، نقول لك شبيه هذه تطلب ولا شبيه؟ لله محسنين. كرف تعرفوا غير تخسروا يا عطيل، تعرفوا غير تشفاو، تعرفوش تحنوا.